بتضحك هيك وهيك وهيك على يخت النجوم. بضحك ما عم بعرف ليش، وشو ما شفت بضحكني، حاسس حالي كتير فريش، وكابتن صبحي بزكزكني هيك وهيك وهيك على يخت النجوم. شو هالقصة المالها حل، عم اضحك حتى ابكي، التوازن عندي اختل، وما خلصت بعد الضحكة هيك وهيك وهيك على يخت النجوم. يا عمي شو هالقعده الحلوه، واحد يكون هيك قاعد بقلب بوت وعم يقزر بقلب البحر، فعلا شيء حلو كثير. ثانك يو على الوردات، يعني خاصه هالالوان الحلوه المميزه. الورد للولد. بتعرفي شو انا دائما بلبس ابيض، بحب دائما نسي الالوان مع الجاكيت البيضاء، بتعطي الوان حلوه. واحد يصحى كابتن صبحي معك. اهلا اهلا كابتن، ماشي الحال؟ كيفك؟ كله تمام؟ اول مره بشوف كابتن شعره طويل. مرحبا كيفك؟ يا هلا فيك، كله تمام؟ تفضل اهلا وسهلا فيك. اخي شو اليوم وين رح تعملوا لنا باربي؟ والله اليوم صحيح ما خبرتكم عن الرحله. نعم. نحن عندنا اليوم رحله بحريه، بدنا نضرب عرض البحر بسرعه 27 ميل بحري. الرياح جنوب الشرقيه سرعه الرياح 15/8. عمق البحار بيكون عمق المي ما بين طبقه الاوزون وطبقه البحريه 265. ان شاء الله الرحله هادئه. الاسماك حتى اليوم تصوروا مرتاحين لانه الهواء كثير، هواء البحر خفيف وسمك الموج شبه غير مستقيم. اهلا وسهلا فيك. كان اللي هو بيعملوا تبع الطقس تبع الاخبار بصيروا بكره. لا بس انه هلا يمكن لانه هو شغلته بيعرف انه ايه، بس ما عرفنا اذا كان هائج او غير هائج البحر يعني. كل يوم بتصفوا لي الشهتوره بنص المي. حبيبي الله يخليك. كل شغله متعبه، بدها صبر، بدها طول بال يعني. صحيح. كابتن صبحي الواحد حتى ما بيعرف يصف بالبحر. كابتن تفضل. فينا نبلش. تفضلي طبعا. ونبلش مشوارنا. انا كمان رح بلش ورح شغل المركب. يلا يا رب. الله يجيرنا شو محضرنا اليوم؟ والله اليوم محضر من المطبخ اللبناني، بما انه خبروني عنك قد بتحبي الاكل اللبناني. طبعا شيف المزوات اللبنانيين كان مشروع عالميا. ايه طبعا، هلا هو المطبخ اللبناني صار بينعد من الاوائل. انا سمعت في لي صديق كان شيف لبناني. نعم. تحديته انا بسوي سلطه في البيت، يعني لي تجارب بالسلطه. نعم. فمره عم بسوي انا بسوي سلطه وهو عم بسوي تفولي، فربح علي التفولي. لا ليه؟ ما هي حسب التتبيله. كويس. يعني في عندك الفتوش، في عندك السلطه العربيه، في عندك عده انواع من السلطه. نعم. يعني نحن بنخترع وبنركب انواع سلطه كثير. ايه كابتن صبحي ممكن تخلينا نكفي السمك؟ عفوا تفضل. بسيطه معنا. الله يجيرنا بالنهايه. هلا ما صح، هن دائما بتصير عندهم هون دوران البحر، بصير وسوسه واحد.
يصير واحد شوي هيك. قلت لي محضر لنا اليوم محضرين مشاوي، حضرت لك مشاوي ومحضر شوي هيك كم طبق مقبلات، لانه بتعرف المقبلات اللبنانيه نحن خصوصا الميزه اللبنانيه تنعد اكثر من 60 صحن، وبالاضافه للمشاوي وللتوابل والمطبخ اللبناني. بتعرف نحن بلاد الشام فيك تقولي، يعني المطبخ اللبناني مش بس فينا نقول لبناني يعني. سووا متبل هون شيف معي متبل؟ أكيد. يعني طحينه اكيد. لا اكيد اكيد. تشوى مع هيك الباذنجان. هو بتنشوى وفي تنحط على الغاز. اهم شيء النظافه بالاكل. هيدي النظافه بالاكل اهم شيء. النظافه الكابتن منيحه، بلا انا مشهور بالنظافه، يعني اذا بتحضر برنامجي بناخذ 10 على 10 من حيث النظافه، ان كان باللبس ان كان على الطاوله، هذه وخاصه ما بنمسك شيء بايدينا، يعني هذه ملاحظه كثير معنا. حضرت لك برنامج انت ما بتمسك شيء بايدك. لا كنت بالكفوف ايه. لا اكيد هلا واحد شيل بدون من الشارع ولا البحر. كابتن بس حد يحط ليمون احمر بنص المي، ليمون احمر كانه حتى البحر ما عم ينظفه. لك يا اخي اعطوه شو بدك فيه، خليك بشغلك انت. الجيل القديم يمكن كل همها انه يوصل رجال البيت او يوصلوا الاولاد من المدرسه او من شغلهم يكون عندها اطباق شهيه جدا، وخاصه نحن المطبخ اللبناني بيتميز باشياء بدها طبق مثلا مثل يكون الشاكريه مثلا او لبن امه، او عندك داوود باشا، او عندك مثلا كبه بصينيه، عندك اليخنه الفاصوليا والبازيلا والصياديه الملوخيه، بدها وقت يعني كانوا يعطوها حقها للجيل القديم. هذا عم تسابني لا عم تسابني يا والله كسر راسك والله. يا كابتن صبحي طلع من قدامي بتسيخ رصاصه ليه؟ لا تخاف لا تخاف ما في شيء، بس واحد قليل ادب، انت قليل ادب ولا يا كابتن صبحي. البحر كمان والله استني لا خلينا تخاف لا تخاف لا تخاف. عندنا شي صخره، نفتش شي صخره داخل الجاكيت. يا كابتن الله يخليك يا كابتن. كابتن ما في شيء، بس مرق من قدامي ما احترم انه في لقاء بالمركب وعمل لي هيك، فكر حاله انه عم يسابق بالسيارات. طب ماشي. احنا بنقص البحر. ماشي الحال ماشي الحال. هيدي الحين عمل لها كارت ها؟ هيك كثير شفنا. هولي مش من قيمتك، وكمان هلا كابتن بدك هلا بعد شوي تيجي تطول بالك. والله عفوا. ايه بدك تيجي تاكل شيء طيب وكله على اصول، يعني هول شغل دياتي. بس بصير معي انا بتعرف الصبيه يعني خلود انا وظف خلود. بعض الاحيان باكل، بس اذا الاكل فيه شيء عفوا سوري انت ضيف، لا حقك بس ممكن يصير معي شيء. لا بس انه مبدئيا انا عم بقول لك شغله، هيدا شغل مشغول ببيت. لكن اذا في شيء يعني في شيء مثلا هلا في لحمه هذيك اليوم رحت عسيره اللحمه، رحت لجيب لحمه مسلوقه، اشتريت كيلو لحمه طلع اصليه، طلعت كويسه. بركي هيك بتهدي اعصابك شوي هلا وبتروح بتكون معدته فاضيه هلا، مشان هيك معصب اليوم. كابتن كابيتان اذا طلبنا اللحمه وجبنا بها. لا بس انه كابتن صبحي ايوه اذا سمحت تفضل معنا، ما انت ما معقول خلود تاكل لحالها يعني بعرف ما. انا بشارككم. انت كمان بدك. لا اكيد بدنا نشاركه طبعا. يعني عندك المشاوي، عندك الحمص المتبل، جات التبول، يعني ما حبينا كنا بنعمل طاوله اكبر بس قولوا لي طاوله صغيره. بلش بهي. هيدا هرقات الجبنه دائما نحن هرقات الجبنه تتميز تكون طيبه. انا بستعمل جبنه العكاوي والمجدول تشيكن كله. الورق عنب انا الورق عنب دائما بشتغل كثير عليه، خايس النكهه. يعني اليوم تتبيله ورق العنب بتلعب دوره. يعني اليوم وقت اذا بتاكلوا انتم بتسموه يمكن لانجي، عندكم لانجي اللي عندي خضار محشيه. ف وقف طفى المركب. في شيء؟ كثير طيب هيك. صحتين بس احسن من هيك شفنا، بس كابتن الله يخليك انا بلشت بدوخ. وانا كمان. طيب انه سوري هلا الوقف او تقريبا في شيء خلص من النزول. ما بعرف كابتن شو صار. شو كابتن؟ كابتن ايوه في مي. هي اسمع شو فايدوا الى فوق كابتن. هي كابتن صبحي كابتن
اوكي خد نفس خد نفس. شو عم يصير معك؟ هذا عامل لك من اول حاطط فيه بالاكل؟ لا شو والله شو بالاكل. اكلت من الاكل اللي عمله الشيف؟ لا لسه ما لحق تهضموا معك. بقى معك. لا ما فيهم شيء بعده، انا جيبهم يمكن بالبراد وكلهم على قد دغري. لا كابتن ما خص شيء بس الاكل يعني. هلا ما صار له قبل ما بلش كان عم ياكل، كان عم يعيط صار بركي طلع ضغطه، بده يكون اكيد ضغطه طالع. تهدى ليه؟ اقعد شوي كابتن، اقعد شوي ارفع ايدك شوي طلو، على ايدك طلو، خذ نفس شهيق زفير شهيق زهيق نوم شهيق سفير شهيق انا نسيت حط لي بدي افصل له شهيق وزفير شهيق. لا تمام. لحظه شوي بدي افك لك شوي من هون. لا ما طلعنا، حسيت في شيء مش طبيعي، ما خلصت الاكل انا شغل بالاكل بكافه معلش عامل عزايم لالاف الاشخاص، ما في ولا مره كلمه لو. اشهر من النجمه على العالم. انت مشهور شيف بس عفوا الورق العنب انت شو خالطه؟ ورق عنب الزعفران ولا لا تتبيله عادي بالبقدونس مع الرز مواد؟ ما طبعا مثل عده التبوله، بس بلا برغل نحط رز واكيد سلقه عادي كله مي مغليه ونظيفه كله. انا بستعمل على مياه معقمه، ما بستعمل على مياه معقمه بالطبخ كله. فاصوليا كيف؟ لا فاصوليا بس مش طبخين فاصوليا يعني. هلا الفاصوليا هي اصولها بنحط لها عظام وعصاصيص، نحطها هيك يكون في لها نكهه طيبه كثير. وطبعا نحن في منهم مسوى بالزيت وفي منهم في طبعا بس في بلحمه وفي بزيت وفي لا كابتن كابتن صبحي. لا هيدا في اذا متصل انت معك رقم اسعاف او بس يعني شو طعمتها انت؟ شو طعمتها؟ يا اخي ما طعمل هيك شيء والله العظيم. الحمص والمتبل ما في شيء، تبوله ومشاوي ورق عنب يعني ما في شيء يعمل، بالعكس عامل شغله انه تكون شغله نظيفه وخفيفه. بعدين انا حاططهم بظبطهم ببراد خف. بس الله يستر. لا انا هلا لا تفضل. لا خلود انا بس اكل كل الاكل وضل ساعتين ثلاثه معك ما بصيرش على مسؤوليتي انا. تفضل شيف. ولا يهمك ولا يهمك. لا بس انه يعني شو صار؟ يا كابتن انا ما عاد فيني انا. في اليوم منحوس اليوم وحياة الله. انا يمكن كبست. انت واخدني خليتني احرق المركب. كابتن بشرفك شو انا عامل ما بعرف والله كابتن. ما بعرف كيف صرت انا. دق على ال 112. ما في خدمه. كابتن خلود هي نطلع طلع كل شوي لبرا. خلود اقعد شوي، اقعد كابتن اقعد شوي زين شو طعمتها انت؟ شو طعمتها؟ لك والله العظيم ما بيعمل شيء، عم تسببنا انت جاي. والله العظيم ما بيعمل شيء على مسؤوليتي انا. ها لا تاكل والله ما بصير معك شيء. والله ما في شيء. خلود والله انا منيحه شيف بس الله يخليك خليها للجنة. مو معقول شو عم بيصير. ما بتخيل الله. ايش صار معي؟ او اكلتي شيء؟ اكلتي؟ ما بيعمل شيء. قلت لك لا تاكلي من عنده هذا. بقول لك هذا مو من الاكل، هاي من عمايلك السوداء. رجعني هلا وين رجعت؟ رجعني على الشغل. وانت شو سويت فينا انت اليوم؟ والله العظيم ريتشارد اولادي ريتشارد انت شو سويت فينا مسيو ريتشارد؟ وحياة اولادي عملهم من قلبي، عملهم بكل نظافه، ما عمل شيء سبيسيال عادي كله. يا شيف بس هو هذا من شو اسمه هذا اول مره بخشني. يا لطيف يا لطيف. كابتن هلا انت لحظه شوي، هيك شيء طبيعي اليوم يعني؟ طبيعي. لا لانه الاكل ما عجبك ومن اول ما بلشنا عم تصرخ على اليمين وعلى الشمال. يا خيي مره بدي اصور عمو معروف رجعنا على الشط. وين بدي رجعك؟ انت جايب لنا اكل مسمى. يا خيي انت بنظرك مصمم، خذوا هذا وافحصوا باي مختبر وعلى مسؤوليتي انا. انا عندي مصداقيتي مع العالم وعندي كلمتي وما بريد. اذا بتريدوا كات شباب كات تعملوا معروف، اذا بدك ترجعنا على الشط وين بدي رجعك؟ خلود بعتذر منك، انت انسانه كثير طيبه بس واحد بلا ذوق مثل هذا اللي هون عملي معروف. انا ما بقدر. اوكي انا معك بس انا كمان معك بنفس الموقف. معلش سامحيني معلش بليز شباب ما تصوروا، اعملوا معروف ما تصوروا. بدي ارجعكم على الشط على فكره. يا خيي انت عارف هذا الاكل منين جاي؟ يا خيي اذا بتريد عمول معروف ما تحكي بقى. عمول معروف بكل تهذيب شباب بليز ما تصوروا اذا بتريدوا. عمول معروف ترجعنا على الشط اذا بتريد. وين بدي ارجعك على الشط؟ خلص ما تاكل خي، ما حدا طلب منك تاكل، روح كل خي عند بيت امك. طول بالك شيف طول بالك شيف وقف. حق مين قال كوني فكاني. عمول معروف احترم حالك. طول بالك بس انا كثير منيح بس اقول لك شغله كانت معك كبيره خفيه وقف لك ما شاء الله شيف. انا خفيف حبيب قلبي ما تاخذنا. ذكرتني تبع في النحي نحي نقع عرفت. هذا شعرك هذا مفرجي شوي؟ لا خلص انا بدي اسوق هلا. انت بدك تاكل؟ لا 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 لانه بتعرف انا عن نوع الاكل كثير حساس
بنظافته اهتمامه، ما في شيء بجيب بايت، كله طازه وكله فريش. صحيح. وكثير بنتبه للهيجين، انا دارس هيجين بفرنسا. صحيح. يعني الاكل بتشتغل عليه بعرف قديش بده كم ساعه بالوقت. وهو اشتغل على المنطقه الحساسه. صار يعني بس انا يمكن بالاول شوي معصب، شوي مثلا وشي في وشي كابتن كنت ضربة كرش وعنده كرش كمان وعم بتسمم كمان. ايه منك هين كابتن، بدك تاكل هلا، قصص لك بدك تاكل كمان. هيك وحياة الله ليك كيف عم يرجف، عم ترجف ايدك بقى هيك انسان بدني. انه لا الواحد يعني قد ما كان مثلا اكثر شيء ما عجبك الاكل كابتن صبحي بيضحك هيك وهيك وهيك على يخت النجوم. بضحك ما عم بعرف ليش، وشو ما شفت بضحكني، حاسس حالي كتير فريش، وكابتن صبحي بزكزكني هيك وهيك وهيك على يخت النجوم. شو هالقصة المالها حل، عم اضحك حتى ابكي، التوازن عندي اختل، وما خلصت بعد الضحكة هيك وهيك وهيك على يخت النجوم.